إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي قناة فرنسية في كتب الله. في هذا الفيديو غادي نشرحوا الأطر المرجعية اللي خرجت اليوم، وبالضبط أطر مرجعية الخاصة بالامتحان الجهوي اللغة الفرنسية 2021 كما كتشوفوا بيان سور، يعني ديال هذا العام 2021 ماشي يعني شي حاجة اللي قديمة. إذا غادي نحاولوا نشوفوا باختصار اشنو جا في هاد الأطر المرجعية ديال دورة 2021. إذا كما كتشوفوا في لو ديبي كتكون هاد انتروداكسيون، دائما هذه يعني ماشي جديدة، دائما كتكون في جميع لي كادر يعني دو ريفيرونس، يعني جميع الأطر المرجعية اللي كانت خرجت في جميع الدورات، سواء الدورة ديال العام الفايت اكسيتيرا. وهنايا ديفينيسيون دو دومين، يعني تعريف ديال هاد الدومين هذا حتى هو يعني تيكون دائما هادشي مازال ما كيهمناش حنايا دابا. غنشوفوا l'organisation تنظيم l'organisation du domaine d'évaluation، يعني التنظيم ديال مجال الامتحان، فاش غيكون الامتحان. غادي نشوفوا نقراو الحاجه اللي هي مهمه. Le domaine de l'évaluation des acquis de la première année en langue française cible deux composantes importantes. يعني هاد لو دومين هاد المجال l'évaluation المكتسبات التلاميذ في première année بكالوريا غيكون في جوج ديال لي كومبوزونت اللي هما l'étude de texte la production écrite. يعني كالعاده بيان سور حتى هذا يعني دائما تيكون دو بارتي. مازال الامتحان نتوما اصلا كدوزو امتحان واحد، يعني ليتود دو تكست بوحدها على 20، لا برودكسيون اكريت بوحدها على 20. بيان سور في الجهوي راه تيكون على هذا الشكل هذا، ليتود دو تكست ولا برودكسيون يعني تيكونوا يعني في ورقه بمره، وكل واحد على 10. ليبروف بيان سور غيكون في 2 زور، ساعتين. La première composante permet de vérifier les compétences etc. المهم هنايا غادي غير يشرحوا لنا باللي تما يعني لا كومبريونسيون في ليتود دو تكست، وهنايا برودوير ان تكست ارغيمونتاتيف. شتو تكست ارغيمونتاتيف؟ غادي نشوفوا ليتود دو تكست شنو تيكون فيها. Donc l'étude de texte, cette partie de l'épreuve vise non seulement à évaluer les capacités, etc. Donc on a que du blabla, مشيو حنايا directement اللي تيهمنا. Contextualisation, bien sûr. Allahu Akbar. شوفوا هنايا l'étude de texte. غنشوفوا la contextualisation. Donc la contextualisation bien sûr هنايا دوك لي كيسيون اللي كيتعلقوا بلو طابلو. لا contextualisation يعني غادي تحط النص في السياق ديالو. طابلو داك كيكون فيه لو تيتر دو تكست ودوك لي كيسيون على لو جونر، على لوتور اكسيتيرا. اوكي. ensuite تيكون يعني فوالا مشروحينو هنايا، يعني il s'agit de انك تعطي des informations concernant l'œuvre، انك تهضر على لو تيتر، لوتور، كورون ليتيرير اكسيتيرا. situer le passage dans l'œuvre، la question ديال la situation du passage. La situation du passage يعني اللي امبورطونت خصكم تعرفوا ليها، كاينه دو تيب، وراه يعني الا بغيتو غنحط لكم في هاد لا فيديو في الديسكريبسيون غنحط لكم لي ليان اللي غتحتاجوا باش تراجعوا فيهم بيان سور. situer l'œuvre dans un contexte historique et culturel، يعني كدير تأطير ديال الناس في واحد لو كونتكست اللي هو تاريخي واللي هو ثقافي. لا دوزيام بارتي هنايا توجور في ليتود دو تكست لاناليز، كدير لاناليز دو تكست، يعني كتجاوب على لي كيسيون دو كومبريونسيون، اسئله ديال الفهم. étudier le texte type structure composition caractéristique intention de communication، يعني النوع ديال النص، التركيبه ديالو، لا كومبوزيسيون، لي كاركتيرستيك المميزات، انتونسيون دو كومونيكاسيون يعني هنايا شنو هو الهدف من داك الحوار اكسيتيرا. كومبروندر لو كونتوني دو تكست كونستروير ان سونس، انك تقدر تفهم الكونتوني يعني المحتوى ديال النص، كونستروير ان سونس وانك تبني واحد المعنى. établir un rapport entre l'emploi d'un fait de langue ou de style etc. غنشوفوا troisième partie réagir. هاد réagir كتكون في les deux dernières questions، la question 9 et 10. la question سؤال 9 و 10 كتكون فيها هذه réagir، يعني لا رياكسيون ديالك كيطرحوا لك واحد لا كيسيون
وانتيا كتجاوب يعني كتعطي الرأي ديالك. اوكي. دوزيام بارتي في الامتحان هي لا برودكسيون écrite. لا برودكسيون écrite من بعد ليتود دو تكست هي على 10. Cette composante cible la production d'un texte argumentatif، يعني تكون عندكم تكست argumentatif ماشي narratif ماشي descriptif etc. اوكي. دونك هنايا بيان سور كيطلب منك كاباسيتي à exprimer son point de vue، انك تعبر على الرأي ديالك. justifier ou soutenir une idée à l'aide des arguments variés et pertinents. Donc هادشي بيان سور راه غتعرفوه يضع ليه البروف ديالكم، يعني انك يعني يعطيوك واحد السوجي وغادي دير الرأي ديالك بيان سور على حساب لي بلان اللي قريتو اكسيتيرا. دونك غادي نشوفوا بيان سور. دونك الا شفتوا هنايا سيري ايبروف، يعني هنا سلسله ولي بروف الامتحان. سيري سيونتيفيك يعني بالنسبه هادو الشعاب سيونتيفيك تكنيكي بروفيسيونيل بالنسبه للشعاب العلميه والتقنيه المهنيه. اوني بروف كومون كيكون عندهم واحد الامتحان موحد. بالنسبه لي ليتيرير اي اوريجينيل يعني الادبيين والتعليم الاصيل كيكون عندهم حتى هما الامتحان ديالهم بوحدهم. دونك هذا فيما يخص الشق بيان سور هنايا النظري ديال الامتحان كيفاش كيكون كيفاش كيتحط. غادي نشوفوا دابا اشنو غيكون عندنا هنايا بالنسبه للامتحان يعني ديال هذا العام هذا، شنو هو الجديد فيه. دونك الجديد فيه بيان سور حنا كننتظروا يعني يوضحوا لنا واش غيكون الاختيار اش من اوفر اللي غادي تكون شنو غادي يكون، حيت بيان سور المقرر ما كاملش، يعني الناس ما كملوش المقرر. كان اللي وصل يعني اونتيغون، كان اللي وصل لو ديرني جور، كاين اللي كمل بيان سور ولكن كاين اللي ما كملش، الاغلبيه ما كملش. دونك يعني كنتسناو الاختيار، ولكن اذا بهم بيان سور غادي تشوفوا هنايا شنو داروا هنايا. قال لك فوالا كاركتيرستيك دو ليبروف ديفالواسيون، كاركتيرستيك المميزات ديالو. L'épreuve de français portera sur les contenus des modules que toutes les classes de la région ont étudié. يلا نزيد يعني لومبيغويتي الغموض ما وضحوش. شنو قال لك؟ قال لك الامتحان ديال الفرنسيه غادي يكون في المحتوى ديال لو موديول يعني واحد لو موديول que toutes les classes de la région ont étudié، اللي جميع يعني الاقسام ديال الجهه قراوه. يلا انت فهم. دونك المهم باش نفهموا هنايا نحللوا غادي تقول يقدر غيديروا اونتيغون ولا لا بواط ا ميرفي. لا بواط ا ميرفي هي لو بروميير موديول وهي اللي قراو تقريبا جميع الاقسام قراوها بدون استثناء، يعني لا بواط ا ميرفي. اما بالنسبه لي زوتر اونتيغون وبالنسبه يعني لو ديرني جور دان كونداني فهادو شي قرا لا بواط يعني لو ديرني جور دان كونداني كوم موديول 2 و لي زوتر قراو يعني اونتيغون كوم دوزيام موديول. اوكي. كان اللي بقات ليهم اونتيغون، كان اللي بقات ليهم بيان سور كان اللي بقات ليهم يعني لو ديرني جور. اذا هنايا غنفهموا انه غادي تكون لا بواط ا ميرفي، غير ك يعني التفكير ديالي غنفهموا انه غادي تكون لا بواط ا ميرفي. اما يعني الا جيتو باش سميتو يعني الوزاره هنايا ما ترجلاتش معنا بهاد سميتو هذا، يعني ما قالش التلاميذ بالضبط اشنو كون، غير قالوا بعدا لو شوا مزيان يقولوا له شوا ديك الساعه كل واحد غادي يخدم داكشي اللي بغا. هما ما فيهمش انهم يديروا ثلاثه ديال الامتحانات، يعني يديروا لينا عاوتاني لا بواط ا ميرفي ويديروا اونتيغون ويديروا لي ديرنيو جور دان كونداني. داروا لينا هنايا هذا الاشكال هذا، قال لك غادي يكون الامتحان على الموديول اللي قراو جميع الاقسام ديال الجهه. اوكي. يعني هذا اللي كان هنايا في هذا العنوان هذا. اي بيان سور عاوتاني وضحوا لك هنايا ليتود دو تكست كي سابوي اكسيتيرا، يعني نفس الشيء اللي كان الفوق ليتود دو تكست ولا برودكسيون ايكريت تا هو. ستركتور دو ليفالواسيون يعني كيفاش كيتنقط ليفالواسيون. Le tableau suivant présente la répartition des différentes capacités retenues etc. يعني la contextualisation اللي شفنا تيكون فيها الطابلو وتيكون فيها هذيك لا سيتوياسيون دو باساج كتكون على 2 بوين. l'analyse كيكون يعني 30% كيكون على 6 و la réaction دوك لي كيسيون 9 و 10 تيكونوا حتى هما على 2 بوين، يعني 1 بوين pour chaque question.
لا برودكسيون ايكريت كتمثل 25%. التنقيط ديال لا برودكسيون ايكريت كيكون على لو ديسكور، كريتير ديفالواسيون دي ديسكور يعني الخطاب ديالك، لورغانيزاسيون، لا كويرونس، يكون تناسق، يكون يعني بزاف د الحوايج. ولي كريتير ديفالواسيون ديال لا لونغ يعني يكون لا كونجيغيزون مزيان، ما ديرش لي فوت دو غرامير، ما ديرش لي فوت دورتوغراف اكسيتيرا. يعني هذا هو الامتحان او الاطر المرجعيه ديال هاد السنه هذه 2021.